La dernière page, la dernière page. Oui, ici. Écris la date et tout. Voilà, merci. الحاجة الاولى يعني علاقة شراكة، هذه اول عقد sponsoring في مسيرتي الاحترافية. يعني مشكورة شركة اليغوري اللي راهي يعني تفاهمت انا وياها، يعني وحط لنا برنامج مسطر ان شاء الله باش يهزوني prise en charge من حتى les Jeux Olympiques طوكيو 2020 ان شاء الله. وان شاء الله نديروا bon résultat باش نشرفوا الشعب الجزائري ونعرفوا العالم ان شاء الله. اولا احنا رانا فرحانين كثير بهذه الندوة الصحفية وهذا المشروع ولا المشروع الجديد هذا اللي راح نعملوه. Nous sommes très heureux de cette nouveauté. هي حاجة جديدة وغير مسبوق، jamais ما كانت. حبينا نعاونوه كشركة عادية، يعني comme un contrat sponsoring، comme une aide simple، وثانيك نعاونوه واش حنا نعرفوا نديرو، c'est-à-dire l'aider ونفتحوا باب جديد ان شاء الله، وهو التسويق الرياضي، ونعاونوه ونعطوا له شعبية ونعطوا له une plus grande notoriété في les réseaux sociaux و في la création تاع la marque ديالو هذه باقا. ويعني c'est un très bon début، وعلى بالنا بلي ça va marcher ان شاء الله، et ça suivra تانيك son objectif à lui، son objectif sportif، voilà. والله شوف، العقد الشراكة هذه c'est une première. انا في رايي انا هذه اول خطره اللي صارت في الرياضة مع ذوي الاحتياجات الخاصة. واش نقول لك، هذه الشراكة هذه كنا نحوسوا عليها، وهذا مده زمان وحنا نحوسوا على الشراكة هذه وما لقيناش. وعدونا، كاين شركات اللي وعدونا احنا في ريو، روحنا من ريو كاين شركات وعدونا، وحتى في المطار كي روحنا لهنا في المطار وعدونا، لقينا شركات لهنا وعدونا، بصح la suite ما كانش، بقينا نتخبطوا وحدنا. والحمد لله كنا نحضروا كان الوزير، وزير الشباب والرياضة ولا الوزير عمره ما خلانا في التحضيرات تاعنا، كان دائما يعاوننا في التحضيرات تاعنا. وحنا التحضيرات هذوك، c'est-à-dire الشيء اللي كان يجينا من وزارة الشباب والرياضة كان يكفينا باش نحضروا الالعاب البارالمبيه ولا البطولات ذوي الاحتياجات الخاصة.